صباح الخير البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فلوق جديد. هذا النهار هذا غنبان لكم بادير لكم فلوق من على برا. فقنا بكري شي 9:30 تقريبا، هذيك البنات 9:30. المهم شي 9:30 هادي خارجين. اليوم غندوزو تقريبا النهار كامل برا، حيت صراحه عندي شله ما يتقدا، وقلت اللهم نبدا زعما نبدا النهار من الاول ديالو من الصباح. يلا نقضي شنو غنقضي حتى الفطور. ما فطرناش في الدار، غنفطروا على برا. غنمشيو شي بليصان نفطروا، ومن بعد غنمشي للمرجان. عندي المقضيه ديال المرجان راني مازال ما خديتهاش. شفتو معايا داك النهار كان الزحام، ما تقديتش في خاطري يعني. اليوم يلا نقضي كاع الغرضات اللي كانوا عندي، حيت هاد الايامات كما كتعرفوا كان عندي الرحيل وكنت ما كنخرجش بزاف. ما قضيتش شحال من حاجه يعني. هذا النهار هذا بغيت نستغلو باش نقضي فيه شحال من حاجه كما قلت لكم. داكشي علاش خارجه من الصباح. المهم اللي درتها النهار كامل اكيد غادي نصورها لكم. كاينه معايا صاحبتي وكاينه معايا فوزيه اختي، راها كاينه اللور كما قلت لكم. المهم اللي درتها النهار كامل اكيد غادي نصورها لكم ان شاء الله. احنا البنات هي فوزيه، صباح الخير. احنا جينا المارينا، الجو اليوم زويون صراحه. غنفطروا في مارينا. شوفوا شي قهوه هنايا نفطروا فيها. حنايا جلسنا في فينيزيا ايس اللي كاينه في مارينا. عندهم فطور هنايا زوين. انا عجبني هاد تراديسيون بلدي، دايرين فيه حرشه، دايرين فيه شحال من حاجه زوين. فوزيه حتى هي غتاخذ هذا، وصاحبتي ما عرفت شنو غادي تاخذ. تاخدي هاد الاول اكسبريس. دايره ريجيم. دايره ريجيم. هذه ما تحتاجيش ريجيم صراحه. كتصبريني يا اختي، كتصبريني. لا ما تحتاجيش نهائيا، ما محتاجاش. اسمعوا شي صاحبتها كتشكر فيها. شي الكاميرا كتبين لك زايد الوزن ديالك نهائيا. كاين واخا واحد شوي لا ما كاينش نهائيا. شوفوا المنظر صراحه، الجو زويون. كتعجبني الجلسه انا هنايا حيت اون فاس مع البحر. المهم الجو زوين اليوم. هو الفطور اللي خدينا الصراحه كيحطوا في هاد سميتهم زويونين. المهم فيه جو دورانج، عصير الليمون، سلطه فخوي، زيت بلديه، شنو كاين هنا، والجبن، وهكا الخبز والزيتون والبيض بالخلاع. وشوفوا صاحبتي قالت لك دايره الريجيم، شدتها غير تيبانه. ضحكت عليك. انا وفوزيه خدينا فطور ديال خصنا نفطروا مزيان. ولا الغدا باقي معنا اصلا بكري، دابا راه باقي الحال. نتغداو كندير كسكروت وكنتعشى وكندير ريجيم. لا ما كنديرش العشاء انا، داكشي علاش ما كنتعشاش. ايوا صافي غادي نفطروا، ومن بعد غادي نوضوا نمشيو للمرجان. غنقضيو شنو غنتقدا هو الاول في مرجان. نحيدوا عندنا المقديه هي الاولى، حيت اصلا كما كتعرفوا كاملين النهار دغيا كيطير. ويلا نديروا كاع داكشي اللي بغينا. نحيدوا علينا المقديه هي الاولى. حنايا دخلنا المافي، ما يمكنش نجيو المارينا. وما ندوروش في المغازان. دخلنا المافي نشوفوا شنو واش كاين شي جديد. حاطين صراحه سويكات زوينين. جبنا هاد السنيدرات زويونين يعجبوني. شوف
هاتي هكا باش يبان ليا مزيان. غنجيب مع هذيك اللبسه نيت اللي لابسه. وانا دابا جيت المرجان كما قلت لكم، جينا باش نتغداو الشيء اللي خاصنا، المهم في الماكله وكل شيء، طون داك الطبيخ كامل ديال رمضان. ايوا صافي. المهم بعد المرجان فين ما مشيت غادي نصور لكم ان شاء الله. انا جيت للمكان المفضل. البلاصه المفضله عندي. حنا البنات يلاه خرجنا من مرجان جينا للداخله، قالت لي صاحبتي كاينه واحد القهوه زوينه هنا صراحه شحفنا، بقينا كندورو في مرجان. شداتنا الشحفه، مازال ما فيناش الجوع باش نتغداو، ولكن جينا باش نشربوا غير المهم شي كويس العصير ولا شي حاجه هنايا في هذا الكافي اللي سميتها لاتولي، كاينه اون فاس مع شتيها مع توبه داك المحل اللي كنت قديت فيه داك النهار ديك الطبيله في الداخله. بالنسبه للبنات اللي بغيو يسولوا على البلاصه شتيها هي توبه، كتقطعوا الشارع اون فاس معها هي هنايا الفوق. ماش كتبان لكم السميه ديال القهوه ولا لا؟ احنا في الطريق دابا غادي نمشيو باش نتغداو صافي، جانا الجوع. الجوع يتكلم. غادي نمشيو لواحد الريستورون، قالت لي صاحبتي بلي راه زوينه كيديروا فيها ماكله زوينه. انا صراحه ما عمري ما كليت فيها، سميتها لا غريارديير ياك لا غريارديير. قالت لي كاينه قريبه لاتلانتيك بالاس واقيلا. المهم غنصور لكم بلاصه فين بلاصه جات. كاينه في المغرب كامل، كاينه في المغرب كامل ولا مدينه. المهم انا هنايا هذه اللي في اكادير ما عمرني ما كليت فيها. ايوا صافي هذا مكان. حنا غاديين دابا كما قلت لكم. صراحه الجو اليوم سخون ولكن مشمش وزوين. غنصور لكم بليصه بالضبط فين جات هذا الريستورون هذه، وغادي ندوق الماكله كيفاش دايره ونعطيكم الراي ديالي. هي صاحبتي شكرتها ليا وانا كنعرفها ملي كتشكر الحاجه كتكون طوب. المهم كيما قلت لكم غنرد عليكم الخبر من بعد ما نتغداو. المهم حنايا داخلين. المهم بالنسبه للبنات اللي غيسولوا على الريستورون فين كاينه، شوفوا البنات راه كاينه اون فاس مع القصر. شتا هو القصر هنا، هذيك الرون بوان اللي هي اللي كتدي لجهه البحر وكلشي. هنايا كاين القصر والريستورون كاينه اون فاس معاه. ها هي وقريبا نيت الاتلانتيك بالاس، في هذاك الشارع فين كاين اتلانتيك بالاس. شو صراحه قهوه زوينه، كاين فيها هنايا على برا، سمحوا لي الداخل، وكاين حتى هنايا شفتوه على برا. شوف البنات فين جلسوا. انا غنصور لكم المنيو باش تشوفوا لي بري كيفاش دايرين هنايا. شوفوا بعدا المنيو شحال زوين عندهم هكا. كاينين عندهم لي سالاد، ها هما لي بروشيت، لي بيتزا، لي ساندويتش حتى هما بالنسبه للدراري الصغار اولا. المهم الاثمنه عندهم مناسبه يعني معقوله، ما غاليينش بزاف. انا خديت بلا ديال الكبده مشهيه الكبده اليوم كيمشي مع خضيره. خدينا تكتوكه. فوزيه خدات كفته واقيلا ياك كفته مشويه. المهم كيديروا داكشي كيشويوه على الفخر نيت. وصاحبتي خدات بلا ديال الحوت بالروز وخدات هاد السلطه قالت لي زوينه كتعجبها حتى هي بالحوت. كتحماق هي علاش سميتها الحوت. ميلو كتحماق على شي حاجه سميتها الحوت وبغات تشرب مع اتاي. حنا خدينا جو دورانج انا وفوزيه. وهنا اللي راه الزعلوك والشلايض اللي كيمشيو مع لي بلا.
التكشوكه وريتها لهم. ايوا صافي غادي نتغداو، والعشيه صراحه ما عرفتش شنو غادي نديرو. باقي تابعنا شي حاجه ها هي اللي قالت صاحبتي، قالت لي شيور دير لهم الخبر كي جاتك الماكله. فعلا بلاتي تنتغداو ونقول لكم كيفاش جاتني كي جاتني الماكله، واش مزيانه نيت ولا لا. المهم الدريسينغ راه مزيان. قلت لكم بالنسبه للعشيه باقي عندي شي مقديه من المارشي، يعني داكشي اللوز كركاع هذا راكم عارفين كيعجبني انا يكون عندي ديما في الدار التمر وداكشي. غنمشيو باش نتقداو. مشيت مع صاحبتي حتى هي بتقدا هذا القوام ديال سلو، حيت هي مازال ما قداتوش. المهم اكيد راه اللي درتها غادي نصورها لكم ان شاء الله. You kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, you make me smile. You're the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. You are, you are, you are, you are, you are. حنا يلا تغدينا وخارجين. صراحه الماكله عندهم بنينه زوينه الماكله عندهم، يعني بالنسبه كما قلت لكم العائلات اللي بغيو يخرجوا وليداتهم كيقلبوا على شي بليصه اللي تكون فيها ماكله زوينه، اولا نصحكم انا بهاد البليصه هذه زوينه ونقيه وكالم وكل شيء. حنا دابا فين غاديين حنا كما قلت لكم دابا غنمشيو باش نتغداو داكشي اللي خاصنا، يا اما سوق الحد ولا سوق إنزكان. مازال ما عرفناش فين غادي نمشيو، حيت اصلا عندي شي حاجه في إنزكان دونك ضروري خصني نهبط لإنزكان. المهم غادي نشوفوا فين غنتقداو، واش سوق الحد ولا إنزكان. انا رجعت لكم البنات، ما باقي صورت لكم والو من الوقيته اللي قلت لكم غادي لإنزكان. صراحه مشيت خديت واحد الغرض تما وما باقيش تقدينا داكشي اللي قلت لكم ديال السلو، حيت ما كفاتناش الوقت. مشيت مع صاحبتي لعند مازوز، حيت الصراحه كان عجبها هذا البلاطو وخدات بحالو. هذا اللي كنت خديت بحالو شفتو هذا البيض، وانا مشيت بدلت هذه اللي كتعقلوا قلت لكم راها كتحرك، مشيت بدلتها من عنده هذه اللعيبه هذه. وخديت واحد القريعه راه هي اللي هي حتى نمشي للدار نوريها لكم. وخدات هذه راه نوريها لكم مبخره، شتيها مبخره ولا هذيك المرشه والبلاطو هادو صراحه زوينين وينفعوا في رمضان بزاف زوينين بزاف. خديتها حتى هي. ايوا صافي هذا مكان هنا تقريبا فين دوزنا العشيه. ودابا جانا الجوع غنديروا الكوتي. جينا الكراميل راكم عارفين هي اللي كتعجبني ندير فيها الكوتي، كيديروا داكشي زويون. صافي غنديروا الكوتي وغادي نمشيو للدار. وتنمشي للدار اكيد راه غنبارطاجي معكم المقديه وكاع داكشي اللي خديت. المهم حنايا خرجنا على برا في كافي كراميل، كنا جالسين لداخل كينسخوا الحال شويه بزموت الحال. خرجنا على برا مهوي هنايا كما قلت لكم. انا خديت لي كوفر بدي فخوي والكلاص، خديت جو فريز، وصاحبتي خدات فانيلا تشاي، وفوزيا كافي كريم اوليغوفر. كما قلت لكم صافي غنديروا غير الكوتي ونمشيو للدار. انا رجعت لكم وجيت نبارطاجي معكم شنو تقديت قبيله فاش كنت خارجه. كما قلت لكم فاش كنت في مرجان. المهم اول حاجه من عند مازوز خديت من عنده هذه، راه شفتوها معايا داك النهار غير مشيت بدلتها، حيت هذيك اللي كنت خديت داك النهار كانت مهرسه وما ردتش ليها البال. انا بدلتها من عنده. وخديت واحد القريعه. المهم راه ضروري خصني نجيب شي حاجه واخا خرج خصني. المهم واخا شي حاجه قليله وصافي. خديت هاد القريعه هذه اللي زوين، انا نوريكم الشكل ديالها كيفاش دايره كيف بحال هكا. هي جوج قرعات في قرعه واحده، شفتوهم هما راه جوج قرعات. يعني تقدري ديري هنايا الخل وهنايا الزيت، ولا هنا زيت بلديه وهنا زيت روميه، وما كيتخلطوش مع بعضياتهم، كل وحده في قريعه. وكتستغليهم بجوج في دقه واحده، زعما زوينه. وحتى الشكل ديالها زوين عجبتني وكتسد كي بحال هكا، شفتوها. المهم هادي بثمن ديال 70 درهم واقيلا، ولا مع 80 درهم 80 درهم واقيلا. المهم اثمنه راكم عارفيني معاهم كيفاش دايره. ومن مرجان غنوريكم شنو تقديت بالنسبه للمقديه ديال رمضان. الله يدخلوا علينا بالصحيحه والسلامه وطول العمر يا ربي للجميع. اول حاجه خديت الدقيق، خديت هذه الخنشه الصغيره، خديت وحده فورس وحده دقيق الحرش هكا. انا كنستعمل غير هاد الصغار، ملي كيتقلاو ليا كنعاود ناخذ وحدين اخرين. راكم عارفين مع رمضان الشهيوات سمان حليوات وهذه ان شاء الله نبقى نبارطاجي معكم كاع داكشي اللي غندير في رمضان. كما قلت لكم اول حاجه الدقيق. شنو خديت مازال؟ خديت هنايا الكاكاو والمر، حتى هو راه راكم عارفين كتحتاجوه بزاف. خديت هذا الريب هذا، خديت فيه صراحه جوج هذا، وخديت هذا الاخر. هادو صراحه كيعجبوا بنتي صوفيا، داكشي علاش خديتهم على قبلها. هادو شنو خديت مايزينا.
خديت نوتيلا، خديت هذا باش كنغسل الماعن، وخديت خماره ندير خماره فاني سمحوا لي، خديت الفاني، خديت الطون، خديت فيه 3 ديال لي بواط، خديت هذا ديال الجولي، انا هذا اللي كيعجبني ديال الزيت، يعني كتحتاجوه في بيتزا، تحتاجوه في شحال من حاجه. وشنو خديت مازال؟ خديت الخماره ديال ايديال، المهم هاد الحمرين. خديت هذا المنظف ديال لي طواليت حاشاكم، هذا صراحه كيخلي ريحه زوينه، هو زعما منظف وفي نفس الوقت معقم، يعني كيعقم لكم لي طواليت ديالكم، كتغسلوا به زوين بزاف. هذا جربوه وردوا عليا الخبر، هذا ديال لوسي. وخديت مازال خديت كيري، حتى هذا على ود بنتي كيعجبها، هادو ديال الدهن، خديت فيه جوج. خديت الزا هذه ديال زهره البرتقال، صراحه زوينه، هذه كتجي في الكيكات، كتجي في بزاف د الحوايج، فيها ديك النكهه ديال الزهر، كتجي بنينه بزاف، كتجي زوينه جربوها. هذه خديتها حتى خديت فيها باكيه. وخديت هنايا باكيه ديال كاكاو مر. وخديت سميتها الخماره حتى هي، خديت فيها وحده اخرى. شوفوا شنو كاين هنا. خديت واحد الفوطه، خاصني فوطه كبيره كي بحال هكا على ود الدوش. وخديت هذه. المهم الاثمنه البنات ما تسولونيش عليهم، الله يرحم لكم الوالدين، راني ما تنعقلش. لكن اصلا راه هذا الشيء خلاص راه باين الثمن ديالهم، هاد المواد التنظيف والمواد ديال الماكله وكلشي راه باين الثمن ديالهم. وخديت هذا حتى هو ديال وخديت هذا كما قلت لكم، هذا حتى هو صراحه هذا نصحتني به صاحبتي اللي كانت معايا، قالت لي بلي راه زوين معقم، يعني تقدروا كيعقم لكم اي حاجه كما كانت، يا اما البوطاجي ترشوا على البوطاجي، تمسحوا على الطبالي ديالكم، على اي حاجه، يعني هو اصلا متعدد الاستعمالات، تقدروا تستعملوا في شحال من حاجه هذا البرودوي هذا. المهم انا غادي نجربو ورد عليكم، قالت لي هي بلي كاين عندها في الدار كتستعملو زوين بزاف، قلت علاش لا نجربو. خديت لي لانجيت على ود صوفيا، تقاداو ليها، راكم كتعرفوا هادو ديال ايفيس هما اللي كندير ليها ديما، زوينين ما كيديروا ليها لا حساسيه لا حتى شي حاجه. خديت واحد الباله خاصاني حتى هي. شنو خديت مازال؟ خديت هاد الليكات ديال لي بوبيل، هذا خديت غير هاد الصغار. خديت باكيه اسمحوا لي كره ديال الفرماج حمر. وخديت هادو شفتوهم، خديت فيهم 6، هادو ديال البيض اللي كتحطوهم فوق من الطبيله، راكم عارفين دابا رمضان داخل، كتبغيو فاش تحطوا البيض مسلوق وكلشي، خديت هادو عجبوني، خديت فيهم 6. ولكن انا شحال هاد كيبان ليا كاينين هنا 7، حيت صاحبتي حتى هي خداتهم، كيبان ليا نسات وحده ديالها عندي، حيت نورمالمون انا خديت غير 6 وهي خدات حتى هي منهم واحد 4 ولا 6 حتى هي، ويعني بقات وحده ديالها هنايا. من هنا كنقول لك كوكو، ها هي هادي حتى ندوزها لك. المهم هادو تا هما صراحه زوينين، خديناهم بالثمن ديال شي 10 دراهم وقيله، ولا مع 8 لا 8 دراهم الوحده باش خديناهم. وخديت هنايا البابيو كويسونط هذا. شنو خديت مازال؟ خديت البابي الومنيوم، تا هو راه كنحتاجو في كل يوم. خديت الاوريو على قبل بنتي هكا لي بسكوي كتبغيهم مره، خديت لها الاوريو كيعجبها. وخديت ديتول، هذا حتى هو منظف متعدد الاغراض، حتى هو تقدروا ديروا به بزاف ديال الحوايج، هذا حتى هو كيعقم لكم، كتقدروا تغسلوا به حتى الفوطات ديالكم اللي كديروهم لوجهكم، المهم بزاف د الحوايج هذا حتى هو. وشنو خديت مازال؟ خديت الترادو شامبون على ود بنتي، هذا البنات زوين على حساب الدراري الصغار. المهم واحد الميكا اخرى ديال البوبيل. خديت لي بات هادو ديال البابيون، هما الاخرين كاينين عندي، يعني كاين شي حوايج اللي ديجا كاينين عندي في الدار، ما كنتش مضطره انني ناخذهم، بحال لي بات، بحال السميده، بحال القطاني، بحال بزاف د الحوايج كاينين عندي، يعني بحال الفرomage هكا المثلات، بحال المهم بزاف د الحوايج كما قلت لكم كاينين في الدار، ما حتاش انني نعاود ناخذهم، يعني تقديت غير داكشي اللي ما كاينش عندي في الدار. وشنو باقي عندي هنايا؟ خديت هذا على ود الفورنو باش نبقى نمسح به الفورنو وكلشي، هذا ديال لوسي، تا هو نصحتني به صاحبتي، قالت لي بلي راه زوين، ما صراحه كنت كنستعمل انا واحد اخر، قالت لي جربي هذا ورد عليا، قالت لي كينقي مزيان، قلت علاش لا ناخذو. واخر حاجه كاينه عندي هنايا اللي هي هاد السنيدره، بانوا لي هادو عجبوني على ود صوفيا، شفتوهم
زويون الشكل ديالها، خصوصا دابا الصيف. وخصاتني ليها نيت شي سنيدره كي بحال هكا صيفيه بانوا ليا، وخديتهم كانوا دايرين ثمن ديال 50 ولا مع 60 درهم. صافي هادو هما المشتريات ديالي تقريبا من سمحوا من رمضان، من مرجان. هادو هما المشتريات ديالي من مرجان. غادي ندوز دابا باش نستف كل حاجه بلاصتها، نرجع كل حاجه بلاصتها صافي ونتلاقاو من بعد. انا رجعت لكم البنات من بعد ما استفدت داكشي كل حاجه حطيتها بلاصتها. راجلي صايبت لي واحد سلطه فخوي، ما باغيش يتعشى، درت لي غير سلطه فخوي كلاها، وانا مشيت دوشت، خوت عليا غير شويه د الماء باش يخففوا عليا عظامي. وصافي راكم عارفين النهار كامل كنت خارجه وكلشي، يلا قضيت شحال من حاجه اليوم. ايوا صافي هذا مكان. المهم درت لي الصوان ديالي وكلشي. هنا غادي نقول لكم تهلاو في راسكم، لهلا يخطيكم، وتصبحوا على خير، وحتى نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو او شي فلوق.